ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة انا قلت نخرج بره من جو الطبيخ وجو المخبوزات ونعمل حاجة حلوة كده تطري على قلوبنا. هنعمل النهاردة مع بعض تارت الشوكولاتة. التارت دلوقتي لما بتيجي تشتري من بره بتلاقيه عامل 200-250 جنيه. احنا هنعمله في البيت، هنحاول على قد ما نقدر نعمله بتكلفة اقتصادية، والبدايل انا هقول لكم عليها. معانا هنا 250 جرام بسكوت سادة اي نوع، ومعانا 120 جرام زبدة. الزبدة ممكن تقل 10 جرام تزيد 10 جرام على حسب احتياج البسكوت، لأن البسكوت بيختلف من نوع للتاني في احتياجه للزبدة. المكون التالت معانا وهو علبة لبن مكثف. ممكن نعمله في البيت عادي جدا، وانا هنزل لكم فيديو بطريقة عمل اللبن المكثف. العلبة اللي معانا دي 397 جرام، مش هنحتاج اكتر منها في الوصفة. ممكن نستخدم النوع ده او نستخدم نسلة، الاتنين نفس الطعم. هندخل دلوقتي على المكون الرابع وهو الشوكولاتة. معانا 2 بار شوكولاتة، واحد غامق والتاني بالحليب. ليه انا استخدمت الغامق وما استخدمتش اللي بالحليب؟ انا عملت ميكس ما بين الاتنين، لان اللبن المكثف طبعا مسكر انتوا عارفين، والشوكولاتة اللي باللبن مسكرة، فاحنا عاوزين نعادل النسبة علشان ما يجزعش معانا. دلوقتي هناخد البسكوت ونطحنه في الكب وننزل عليه بالزبدة. الزبدة انا كنت سيحتها في الميكرويف لمدة نص دقيقة. ممكن برضو تحطيها على النار، مفيش مشكلة خالص. بصوا بقى يا حبايبي، للناس اللي هي ما بتحبش الطعم السكر الزيادة، احنا ممكن نستخدم نص اللبن المكثف ونستخدم نص لبن. انما انتي لو متقبلة طعم الشوكولاتة او طعم الاوريو هتلاقي الدنيا معاكي تمام، مفيش مشكلة. احنا طبعا طحنا البسكوت وضفنا عليه الزبدة، اللي هو انتي بتمسكي البسكوت بعد كده بتلاقيه بتفرول في ايدك زي الرمل. وبعد كده هنجيب طرد مقاس 26 ونحط فيه البسكوت ونبدأ نضغط بالسباتولا، وبعدها نضغط بالكوباية زي ما انتوا شايفين عشان نثبت البسكوت في الطرد، عشان ما يفتفتش مننا بعد كده لما نيجي نشيله. دلوقتي بقى هنيجي بالتحلية. ال2 بار شوكولاتة اللي هي الغامقة واللي بالحليب بنجيبهم وبنقطعهم قطع صغيرة زي ما انتوا شايفين. ومعانا علبة اللبن المكثف. علبة اللبن المكثف بقى هنجيب حلة ونحطها على النار ونحط فيها اللبن المكثف اللي هو يبدأ يغلي معانا، بنشيله من على النار وبنحط فيه مكعبات الشوكولاتة اللي احنا قطعناها. بعد كده هنبدأ نضرب الشوكولاتة مع اللبن المكثف بالسباتولا بطريقة سريعة جدا، اللي هو بنسيح فيها الشوكولاتة. لو الشوكولاتة معاكي تقيلة ممكن نضيف نص كوباية لبن صغيرة لحد ما القوام معاكي يوصل للدرجة دي، بس اللبن برضو هيكون دافي. وهنضيف مكعب زبدة سايلة وهنصب الخليط على البسكوت يا جماعة احنا دخلناه الفريزر حوالي ربع ساعة على ما حضرنا التحلية علشان يمسك نفسه شوية. زي ما قلت لكم الجماعة اللي بيجزعوا من نسبة السكر بنستخدم نص حليب مكثف اللي هو 200 جرام و200 جرام لبن دافي. وبعد كده لما بنصب الخليط بنسيب الخليط يبرد براحته حوالي ساعتين، وبعد كده ندخله التلاجة. أقل مدة بيفضل في التلاجة لمدة 6 ساعات على بال ما الشوكولاتة بتمسك أو بتجمد. أنا في الوصفة دي عملتها من بالليل وسبتها للصبح، وده بعد ما خرج تاني يوم حابين نطلعه برا الطرد بنجيب طبق صغير وبعد كده بنحطه تحت الطرد ونضغط على الأطراف وبيطلع معانا بمنتهى السهولة. زي ما قلتلكوا في أول الوصفة في بدايل موجودة معانا زي الحليب المكثف، ممكن نستغنى عن إننا نشتريه من بره ونعمله في البيت. وأنا هنزل لكم فيديو بطريقة عمل الحليب المكثف في البيت. التزيين بقى دي حاجة ترجع لك انتي، عادي جدا انتي ما تزينهاش، هي اصلا شكلها روعة وشكلها حلو جدا زي ما انتوا شايفين. انا كان معايا شوكولاتة زينت بيها، وكان معايا شوكولاتة بيضة بشرطها وزينتها زي ما انتوا شايفين كده. بعتذر جدا على صوتي في الفيديو ده لاني كنت تعبانة شوية. لو عجبتك الوصفة ياريت تدوسي اشتراك في القناة ولايك للوصفة، وبالهنا.